السلام عليكم الناس الكل اللي تبعوا فينا في ال page عسلامة TV. اليوم بحذنا في صفاقس الحبيب باي ونقولوا له الف مبروك افتتاح المحل الجديد. اكيد الف مبروك حبيب، والف مبروك زاد الصفاقسيه الكل. اليوم افتتاح فرع حبيب باي في صفاقس 31 ماي، ظهر لي اليوم 6 نتاع العشيه افتتاح باش يكون حاجة مزيانه برشا، وظهر لي ال date هذه باش تقعد راسخة برشا في بالك حبوب، خاطر انطلاقة جديده، حلمه جديدة وتحدي جديد. هذا نقولوا احنا من الاخر فرع معلم، انا عام ونص واحنا نحضروا له، ماكش فاهم انت. الصوت هرب. كيفاه؟ الصوت هرب. انتوما تي كنت تدور الكاميرا غاديك تنشوفوا العرض، تحضيرات جيتونا على غفلة خويا، نورتونا. لاخر لحظة والتحضيرات مازالت معناها. انا مصبحين، ايش باش نعمل؟ يعطيكم خويا، يعطيكم الصحة. صفاقس خويا مش شويه، نحبوا نعملوا حاجة على قد المقام ان شاء الله. واضح. به حبوب، شنو هو spécial في فرع صفاقس؟ خلينا نقولوا، خاطر تعرف الصفاقسيه راهم ديما عينهم كبيرة نقولوا احنا، ويحبوا الحاجة المزيانه. شنو هو spécial فرع صفاقس؟ والله خويا كل شيء spécial. فرع صفاقس بالنسبة لي انا ماهوش انطلاقة يعني في ولاية جديده، وماهوش مجرد افتتاح فرع جديد، لا. علاش قلت لك انا عام ونص واحنا نحضروا؟ نحكي لك، فرع صفاقس انطلاقة ال brand كامله. déjà الفرع صفاقس هو نموذج لكل فرع كيفاش لازم يكون من بعد. صفاقس خويا بالنسبة لي انا défi كبير برشا. صفاقس معروفة بالماكله، معروفة بالكوجينه، يعني الراي والذوق الصفاقسي صعيب برشا. اذا وصلت راك رضيت، ما تنجمش ترضي 100%. باهي لحظه، حاجة اخرى، راهي صفاقس العاصمة الثانيه، معناتها لهنا ما ثماش كان الصفاقسيه، ما حناش نحكيو كان على الصفاقسيه، راهي صفاقس مخلطه ما شاء الله. عاصمة الجنوب تجاريا اكيد. اما نحكي لك الصفاقسي ذواق، مش معناها توانسة كل ما مش ذواقه، لا. صفاقسي spécial شوية في الماكله. spécial شوية وسوق صعيب برشا بالنسبة لنا. كي قلت فيه يعني انا اذا خذيت 8 على 10 لهنا مزيان جوي برشا. باهي، 10 على 10 لا، الكمال لله. لما شفتك انت تعرضت للاشاعات، نحن نحكيوش على المنافسة هذيك، نحكيو على المنافسه. خلينا نوجه يرحم والديك رساله. إيه، صحيح. خويا نحب نوجه تحية كل الميكرو في عقل. هيا معناها. صحيح. خويا نحب نوجه التحية كل لك العبيد، بالحق عندي عبيد spécial هنا في حياتي، ربي سبحانه جعلهم هك، في كل كي خطوة نقدمها، في كل ouverture، في كل كذا، يبداو يجبدوا في مواضيع يا خويا. اقسم بالله انا وصلت في صفاقس الساندويتش سمعته 26 دينار. 26. با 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 با. والله. والله هذه فرصة باش تصلح انت المعلومه. نسمع بها اللي قلتها يا غالي يا صاحبي، والله 26 دينار. خويا اسعارنا بالنسبة لهنا ماذا بيا الناس تقيم وتقدر حسب الجوده، راهو تفرق، راهو مش كيما كي باش تخدم خويا العزيز حاجة préparation مستحضر، بلغه اوضح، مش كيما تخدم جبن كيلو ب 6000، مش كيما تخدم جبن كيلو ب 50 و60 يا صاحبي. فما qualité، فهمت. احنا خويا من فضل الله جودة. مبدا نخدموا به، ماناش احسن واحدين، ولكن اخترنا ان نكونوا نخدموا باحسن جوده في السوق. يعني الاسوام نتاعنا خويا العزيز راهي حسب الجوده. واحد ما يعنيش كلامي راهو ساندويتش 26 و20، لا، الاسعار تبدا من 6900 في مقدور الناس الكل. انت توا تدور خويا تلقى ساندويتشات 14، والله العظيم في صفاقس، وماهيش publicité خرا عادي. تحية البرجر كرافت خويا، نمشي ناكل الساندويتش غادي ب 25 و 27، اما يعطيه الصحة في حقه، يستاهل. تعرف علاش؟ تعرف عليه يستاهل ولا يستاهل؟ حسب الجودة اللي يخدم فيها. من ابن ما كليت في البرجر، ونعاود راي والله لا publicité، كلمة حق تتقى. انا خويا العزيز اغلى ساندويتش عندي 14900. شنو اللي فيه؟ فيه ثمانية انواع جبونات. في الكارتة عندنا الحاجة البنينة ما تشبعش، خفيفة وغالية شوية، تلقاها ب 10000، 11 و 12، وعندنا الحاجة البنينة واللي تشبع تلقاها 6900، 8000، 9000. هذا هو. لذلك نرجع لاحبائنا الكرام اللي في كل افتتاح يعملوا لنا دزه، كيما مثلا اخر مرة هبطوا امراة في كرهبه ولا فاز. اختي نوجه لك التحيه، يرحم والديك اللي دزيت معايا، عاودتي باش ما نقعدش انا نهبط في فيديوهات و partager وكذا، او كان ليه كيف الكوجينه نخدم ولا كذا، وانت يرحم والديك احكي وزيدي واحكي وكيفها، ومن غيركم انتم رانا ماناش. هذا الشيء اللي تعرض له، انا نشوف حتى فنانين في تونس يتعرضوا له ساعات. فنان يكون حياته الكاملة مخبي، ما يكلموهش، معناتها ريت لهنا كي تبدا انت مغمور ما يقلقهمش، تطلع في التلفزيون ولا تعمل اغنية تضرب، العباد الكل تولي تتاكيك. هو bien sûr اذا ما لقيتش شكون يتكلم عليه. وهذه اسمعني، هذه اللي كنت انا نحكي لك عليها، هذه المنافسة ماهيش سمحه، لكن انا نطمح باش نكون خير، وكما نقولوا نحن هذيك منافسه سمحه باهيه، معناتها فهمت. نقطة بسيطه، من فضل الله رب العالمين حبيب البي بدا برويته بناها بيدي خويا، دنتها بيديا وضربت لها مسامرها بيديا. وتحية لحمي هشام خويا النجار، وتحية عمرو حبيب الحداد. يوقفوا معك اول وحيد. هذوما في البدايه. ولا موضوع. وتحية زاده لشريكي هادي اللي بدينا مع بعضنا، وتحية لبابا جو اللي بديت معاه من قبل، تحية للناس الكل نتاع البدايات. والله يعجبني في، تعرف علاش؟ ولا عجبني في حاجه، على خاطر انا واحد من الناس تو ذكرني في حاجه، ساعات فنان نبدا معاه نخدم له برشا حاجات، يطلع في التلفزيون يقول لك بارك الله فيك وكل شيء، وساعات واحد تعملهم الكل معاه صح، كي يطلع يقول لك خويا ما وقف معي حتى حد. هذه عجبتني منه، مش نكر جميل. النبي صلى الله عليه وسلم لا يشكر الله ما يشكر الناس. اما عندك برشا رجال وقفت معاهم، وعندك برشا رجال وقفوا معانا، وقفوا معانا. وهذيك الحياة الناس. انت كي تعمل دوره، سامحني، انت كي تعمل دوره من فضل الله توا معلم من مرويته شوف محل كيما هكا ما شاء الله. ما شاء الله، الحمد لله. زاد نشكروا الناس اللي امنت بفكره حبيب الباي وامنت بمشروع حبيب الباي واختارت انها تستثمر وتحط جهدها. كي نقول لك مستثمر ما يمشيش في مخ العباد archi milliardaire وعنده صبة فلوس، لا، ناس الله اعلم علاش خدمت على رواحها في حب الحلال في حياتها، راس المال هذاك اختارت انه تجي تحطه مع حبيب، راهي هذيا بقيمتها برشا، ما هي سهلة يا صاحبي. ثقه مش سهله. كي تدور هذا اكثر محل تكلفه، اكبر محل، ازين محل، مش معناها المستثمرين الاخرين اللي معايا يعني نقصوا. اما ديما ان شاء الله نقدموا نشوفوا خير، ان شاء الله ديما الجاي خير باذن الله. احنا باش نتعاونوا، حتى المستثمرين الاخرين باش نعاونوهم باش يكونوا محلاتنا الكل كيما هكا وخير ان شاء الله. ان شاء الله. لحظة اشرف، لحظه، عندي سؤال مزيان في نفس الطريق اللي هو اللي مشى فيه. به احنا ديما في عسلامة TV معروفين نخرجوا surtout لنا في صفاقس ونصوروا المحلات، نصوروا اي واحد عنده برويطه ويخدم هكاكا كيما نقولوا احنا. يجيبها بالحلال. مصفر، معناتها مصفر. انت بعد بيامات زاد شفناه هو وقف عليهم، تصور معاهم، ادعمهم كما نقولوا نحن معنويا وكل شيء. شنو تحب توصل للعباد هذوما اللي هما تشوف فيهم انت تو مازالوا في الخطوة الاولى؟ شنو تحب تقول لهم message لهم هما؟ نذكروهم، ما يقلقش بالاسم. ما يسالش، ما يسالش. احلى ساموراي. ساموراي من اول العباد اللي صورت له انا. حميده. شوف، فما ناس كما نقولوا احنا قلدت concept حبيب الباي ونسبة الشيء ليهم، نقول لهم ربي يعينهم، لكن مانيش موجود معاهم. فما ناس كيما ساموراي وكيما غيره برشا قلدوا حبيب الباي وما نكروش الخير، وهو اللي هو خير خير ربي سبحانه. الناس هذوما ما يلقاو مني كان الدزان، كان اني ناقف معاهم. ساموراي راني ورب الكعبة كي نغزر نغزر لروحي. ساموراي راني في الخفاء ورا الكاميرا او توا كان يسمع فيا. البدايات. راني نعارك فيه، صاحبي لازمك حانوت، قدر ربي في بلادنا فمش تقنين تاع street food، يعني مهدد في اي لحظة انه اي سامحنا كل بلاصه، سامحنا كلمات. لا، احنا حاجات كيما هكايا نشوفوا فيهم في تركيا وعاملين كيما نقولوا حتى للسياحه، معناتها كيما قراوا لهم في حساب السياح اول ما يهبطوا يجيو غادي. في تونس فماش قانون. علاش ما عندناش حاجات كيما هكا في تونس؟ باش تفهم حاجة خويا ابراهيم. اخويا. عندي coin في الحانوت هذا مازال ماهوش حاضر، يلخص فيه البدايه. من فضل ربي شنو عملنا ال street food. انا راني حاربت على القطاع صح، كي حاربت معناها مش عاركت وكذا وكذا، تكلمت بالفعل مش بالفم. عملت des événements الاولى من نوعهم، يعني des événements ما همش تجاريين، تظاهرات ماهيش تجارية في بنزرت، في نابل، في سوسه. جيت حتى لصفاقس. صفاقس. باش تعرف اكثر من كل شيء. تعريفا بالقطاع، تعريفا بالناس اللي تخدم في برويته. علاش؟ كما قلت انت ربي يبارك لك، راهو قطاع street food، قطاع اكل الشوارع، راهو يساهم في تنمية السياحة في برشا بلدان، وبرشا بلدان ترتكز السياحة نتاعها على القطاع هذا. حتى بتاع ال glace اللي في تركيا يعني برويته برا في الشارع وعمل هز drapeau بلاده صاحبي. نحكيو مروك، نحكي تركيا كما قلت انت، مكسيك، امريكا، يعني في كل دولة تلقى مكان مخصص ب street food يكون وجه. انا اصلا انا راني باش نبداو واضحين، لا ندخل في جمعيه، خاطر كلموني برشا اعمل جمعيه، ما ندخلش ولا ندخل في حزب. انا راني انسان شاب تونسي طموح، كي نحب نعاون بلادي نفع، ما نمشيش نحاول نمشي لا ناخذ منصب ولا ناخذ كرسي، لا. هذا راني ما بين قوسين قلتها لشكون؟ قلتها يا فلان راني كي نحب نعمل حاجة لبلادي مش بالضرورة نقعد على الكرسي هذاك. قلت له هاو dossier هذا يا خويا العزيز، projet بتاع street food يكون وجهه عالميه، نجيب لك مستثمرين كدولة نعاونوكم بالاداءات، خلصوا الاداءات اللي هذا كان باش يكون projet في شارع محمد الخامس. مقنن الامور. وهبطت عليه فيديو بالطبيعة مقنن، ما دام ما فماش تقنين انا زاده ما ندعيش للفوضى كمظاهرات وكذا ضد الشيء هذاك. انا افعل وفمك ساكت، نعطيك من الاخر. فعلت ما ركزتش تجاوب. هذاك علاش حبيب الباي اليوم يحكي لكم على سلسلة مطاعم، ما عادش يحكي على كرفة. واللي هي الكرفان انا معلم عندي كرفان في دبي ما تلقاهاش. ما شاء اقسم الله، بالله ما شاء الله. تكلفت لي يا صاحبي، انا وخويا وشريكي هادي، تكلفت لنا يا اكثر من كشك في دبي. باهي، سامحني باش نسالك حاجه، ثم حتى مسؤول جاء والا حد معناتها لاهي بالشيء هذا وجاء وقال ما دام الحاجة هذه ناجحة في تركيا وفي برشا بلايص، اجا احنا في تونس نعملوها؟ ما جا حتى واحد؟ انا جاوبت بالفعل، لا ندخل في حتى مسؤول تكلم، لا ندخل فيك. جاوبت بالفعل، عملت des événements، قدمت، بارتاجيت، عملت اللي نقدر عليه. ومشيت من بعد؟ كيفاش؟ كان جيت مشيت، انا اليوم نحكي وصاحبي على حبيب البي في شارع نتاع street، ماهوش في restaurant. فهمت، واضح به. انا الوسيلة الوحيده، ما دام لقيت طلب كبير من الناس، يعني من المحبه، زاد حلمتي ما تنجمش تقف. الانسان اللي يطور يتاقلم مع الوضع، يتاقلم مع الطقس البارد، السخون، يتاقلم مع الصعوبات، مع كذا. حبيب البي كي ما نجمش ينتشر ك street، انا domaine ي ماكله، نولي ننتشر كسلسله مطاعم، وهذه راهي السلسلة هذه باذن الله راهي ماشية للعالميه. اشرف، اشرف، انا ريتها عملوا مهرجان في باب حرب، اما حسيت juste même pas جمعه وكهو، بعديك مشيت نسكل على الرواحه. événement تتسمى هذيك événement. به، خل نختموا بال beauté. اليوم السبت 31 ماي. خويا ما عليك كيفاش يخمم. شو الفرحه؟ اعطيني مخك صاحبي سويعه من زمان، شوفني نعمل ابداع صاحبي. السبت 31 ماي، يوم جديد وانطلاقه جديدة للحبيب بي فرع صفاقس. اليوم ال6، ظهر لي événement كبير تسنى في صفاقسيه، نحرق شوية حاجات، ثم شكون مش يربح عام كامل ياكل بلاش من عند حبيب بي. سيب علينا. صحيح. كيفاش؟ قول، قول، ثم قول. شكون مش يربح عام كامل بلاش ياكل من عند الحبيب البي اليوم. انت تتفرج فيا، الله اعلم تنجم تكون انت رابح ولا لا. اجا بحذا اخوك الحبيب صحتك باذن الله. جوك. وفما برشا كادوات اخرين، من غير ما ندخلوا في التفاصيل، نعرفهم انا، باش نكونوا على سلامه تي في موجودين. انت بيدك مش تعطيها. صحيح. باهي، حبوب، صفاقسيه ظهر لي عملوا معك برشا حاجات باهيه شفناهم عندك في les vidéos. باش نعطيك توا كلمة الختام، شنو تقول، تحب تقول صفاقسيه؟ عندك مده هنا في صفاقس، تمشي وتجي وقاعد في صفاقس، شنو تحب تقول للصفاقسيه واستدعاهم انت l'ouverture؟ باش نعطيك الميكرو وكمل انت الفيديو. خويا العزيز، نحب نشكر كل انسان. ساعة هي صاير عليا حمله تاع partage على l'événement في صفاقس. راهو يا صاحبي فما برشا عباد يبيعوا في ماكله خير مني برشا، اما راهي محبة العباد راهي هبه من عند ربي سبحانه. معلم، راك تمشي تحل restaurant، تحل مشروع. والله قال لي واحد صاحبي رجل اعمال، هو عنده رجل اعمال كبير ياسر هذايا في المغرب، يعني يستثمر كما نقولوا احنا في les brands، ياخذ les franchises وكذا وكذا. قال لي عمري ما ريت، مش نحكي عالميا، نحكي عربيا، قبل يعني قبل ما تطلع بلا بن وكذا، قال لي عمري ما ريت يعني افتتاح كيما هك فرع جربه. الله اكبر، الله اكبر. صاحبي صاحبي، فرع جربه، تحية لكل انسان جانا لفرع جربه، وفما حتى من صفاقس اللي جاونا غاديك. انا ظهر لي البارح زاد قبل الافتتاح حبوا يعملوا افتتاح وحدهم، فما موتورات شفناهم لنا زاد. تسمع بك هذاك الطقطيقو ومازال الفلاق ولا بالعكس. خويا خليه فاعل سعد، خليه الجو من بعد. خويا، كل صفاقسي وصفاقسيه باش يجيو بحذنا من بعد، ما تستناوش منا ان باش نكونوا يعني 10 على 10. باش نعملوا مجهودنا، مجهودنا باش يكون 10 على 10، وان شاء الله ما نقصروش معاكم، وان شاء الله نعديو نهير زين. نهير اليوم باذن الله لازم يقعد تذكار بالنسبة لي انا خاصه. ما نقولش احسن نهار باش يتعدى في صفاقس، لكن باش نحاولوا نعملوا حاجة مزيانه للصفاقسيه باش تقعد لهم في الذكرى ان شاء الله. موعدنا اليوم؟ ابتداء من ال6 تاع العشيه. برشا ميكانيك، تحية ال moto sport خويا، مجموعة شبابيه، صدقني نعرف منهم كعبتين وكعبه، رحبوا بيا ترحيب يا ولدي. اشرف، راك نسيت حاجة باش تقولها للعباد اللي ما يعرفش البلاصة وين بالضبط. صحيح، برشا في الناصريه صفاقس. حبيب البي على ال Maps تلقانا خويا. تكتب في ال Maps حبيب بي يخرج لك، ما مسالش، في الناصريه صفاقس pharmacie تاع الليل. باش pharmacie de nuit، ما اسهل منه ما فماش. تجي خويا، برشا جو استنى فيكم على سلامة تي في كيما قلنا تكون حاضره. حبوب، مبروك المسبق. لحظه، برشا ميكانيك وبرشا جو وبرشا كادوات، واهم حاجة تعرف شنو؟ برشا. برشا جبنت. برشا امورنا في الجبن ولا امورنا في الجبن.